الشامي؟ شو رح تقول له؟ اليورو لازمني 2000 دولار. بعدين؟ بعطينا واحد تركيا. قل له تسكر حساب. لا، اهلي طلعوا على تركيا، بدي اياك بس تبعت لي شخص يعطيهم 2000 دولار وانا ببعت. ودغري بحول لك اياهم. إيه. بس المشكلة رقمه الجديد ما معي، فيك تبعت لي رقمه؟ تطلع بس تبعت لي. بدي له على الانستغرام. اخاف ما يرد على الانستغرام. لا لا، برد برد. شامي. أيوة. انا اسف على الاتصال المتاخر شوي، بس محتاجك بشغله ضرورية، الله يسعد اياك. معلم، بغض النظر اللي خير. لك دخيل ربك، شو عم تساوي؟ فاضي شوي؟ ايه فاضي اللي. خيي انت بتعرف انه اهلي طلعوا على انه اهلي بسوريا، فهلا طلعوا على تركيا، هن هلا حاليا جنب اورفا. اسمعني بس، بدي اياك تبعت لي شخص بس يعطيهم 2000 دولار وانا بحول لك اياهم، الله يسعد اياك. صار صار صار، اللي بس وين بأورفا؟ ما بعرف، هم حوالي اورفا، عرفت؟ 2000 دولار بدك اياهم دولار ولا تركي؟ ما اعطيهم تركي، شو انت افضل؟ ما بعرف تركيا شو الوضع. ما بتفرق، الاثنين موجود. يلا صار يا قلبي، بس ابعث لي location وابعث لي بالضبط وصار. لك يا اخي. يا اخي بحبك. يسعد ربك، نحن live. يسعد دينك يا زلمة. نحن live حبيبي شامي. لك دخيل ربك يا شامي. لك بتعطيني سبب؟ سب اخي سب. لا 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 لا، live. 12000 واحد ها شامي.